قال لي وانت ما كانش كيقول لك ما تقوليش لمراتي؟ تيقول لي ما تقوليش لمراتي. فتيحه صاحبة روتيني اليومي كانت خدامه في الديار، وشوفوا شنو وقع لها مع مول الدار ومع مولات الدار، دارت لهم اكبر شمس العشيه. بارطاجيو هذا الفيديو ونبداو الفيديو. اللهم الاحسن بحال هكا ياخذ بنادم مرا شوية ما قارية ما جالسة بلاش، غيعيش معاها بخير. انا درت راسي ما فهمتوش، صافي سكت شوية. كيمشي كنمشي انا تنمشي انا ديك الساعة كنكون خدامه، مرتو كتخرج الصباح الزوجة ديالو خدامه. كتحل ليا الباب صافي كتخرج، كنبقى غير بوحديتي. تيرجع تيجيب شي حاجة ديال التقديه، كيكلاكسوني عليا برا ولا كيصوني عليا في l'interphone، تنخرج لعندو تيقول لي هزي مثلا هاد المويكه، واخا تكون غير شوية، يا تيدير السبه تنهزيك المويكه، كيجبد بحال هكا تيعطيني 50 درهم. تنقول ويني والراجل مزيان هذا، احسن من المرا تيدور معايا. عجبك الحال؟ عجبني. دخل الميكات فيهم الخضرة كيعطيها 50 درهم، يعني السيد باينة فلوس واقيلا. قلت شوف الراجل شحال ظريف، تيدور معايا بحال هكا، هزي معايا هادي هزي معايا هادي. شوية تيقول لي شوفي مدي، قسما بالله بحال هادشي راه الا كان كيسمع فيه راه يعرف راسو. تيقول لي شوفي بارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل ليلو باش يشوفوا. ما ديرش، تيقول لي ما ديريش فيها راسك. على مراتو. على مراتو. تيقول لي الا قالت لك مثلا دوزي ديك الصاله وهادي ما دوزيهاش، دوزي عليها. قال لي ما دوزيش، ما تبقايش دايرة فيها راسك. راجل ضد مراتو، اول مرة كنشوف. تبقاي هكا حكي ديري هادي، راه كاينه بلاصة كاع اللي ما تريحوا فيها، حاولي على راسك. خايف عليك. قسما بالله تيخرج بحال هكا تيجي تيقولها ليا. شوية بعض المرات تيجي بحال هكا تيجي الكف تيقول لي طيبها لينا دابا وجي جلسي كولي معايا في الطبلة. ميما كتكون اول مرة كنشوف مول الدار كيقول للخدامه طيبي لي الكفتة واجي كولي معايا، ولا ناويك في الطابله وكذا، والمدام ديالو ما كايناش في الدار، مادام في الخدمة الخدامة كتغدى معاه في الدار، كيفاش ما نعرف؟ واش مراتو؟ ما كايناش المراة خدامه. صافي وانتي عجبك الحال؟ لا ماشي عجبني. لا عجبني الحال في الاول، انا تسحبني داكشي كيدير بحسن النية، انت عجبني الحال. قلتي وشوف الراجل ماشي بحال المراة، حيت الاغلبية، حيت دابا انا خدمت وجربت، بعض المرات تكون المراة قاصحة وتيكون الراجل مزيان، بعض المرات العكس صحيح، تيكون الراجل قاصح وصعيب وتتكون المراة مزيانه مع الخدامة، ديما ما تيكونوش بحال بحال. قلت انا زعما راه الراجل مزيان، ما عرفتش هذيك السياسة كيديروا بعضياتهم واش كيتفاهموا عليها. المهم اي دار خدمتي فيها كيكون بحال هكا، اما تتكون المراة قاصحة وتيكون الراجل معاك مزيان، اما تتكون المراة مزيانه والراجل قاصح. المهم قلت انا هذا راجل مزيان. واحد النهار تخيلي معايا شحال غادي يعطيني ديال الفلوس، قسما بالله عطاني 60,000 ريال في الجوا. 60,000 ريال في الجوا، شحال 60,000 ريال؟ 3000 درهم ولا 6000 درهم؟ الحساب ديال الداخل ما كنفهمش انا في هذا الحساب ديال. سمو لك يمينا. جا هكاك وعطاها لك. قال لي هادي، قال لي خذها سيساي وتبرعي وهادي خذيها. قال لي وانت ما كانش كيقول لك ما تقوليش لمراتي؟ تيقول لي ما تقوليش لمراتي، بقى بيني وبينك. وقال لي ها انتيا، قال لي سيري التكساي هذا راه لا سافرت ولا هذا راه غادي نديك معايا. قلت لها شنو؟ قلت لها انا راه مزوجه. قال لي ومال شنو فيها؟ قال لي لا سافرتي ما فيها والو، مالك ما تسافريش. مزوجه وكيقول لها تسافري معايا، فين هو غادي؟ واخا مزوجه. مشينا انا ديك الساعة شديت 60,000 ريال، حسبتها لقيتها زرقاء على اختها وجديدة باقا تطرطق. 200 درهم كنطيح 200 درهم، الزرقاء لاختها الزوره، ايش ديك الصفر ديال القرفين ما كايناش. عجبك الحال؟ عجا ويلي فرحت. شديتها مشيت خزنتها في الصباط، قلت تما ما طيحش على بنادم على صافي. هي ديك خدمت عندها موراها شي سيمانه بحال هكاك، خلصتني خرجت من عندها. علاش خرجت؟ على الراجل صافي راه ولا كيتب ليا. هاد البساله اللي كيتبسل. لا راه غادي يزيد غيقول لي تتعجبيني. ايوا كملي لي هاد التفاصيل. فورمتك زوينة كتعجبيني، انت يا غزاله، عوينات كويني عوينات عندك، هادي من هنا. بعض المرات انا فيا بلي تنكحل عينيا، عويناتك زوينة. وهكاك قلنا كتكحل عينك، حيت عجبتيها كتكحل عينك، راه السيد عشقك وينين. عرفتي قال لي شوفي كيفاش صافي انت بديتي شوفي الشيطان تيغرب. لا ماشي عمرني الصراحة، عمرني انا ما زعما ما وافقتوش زعما على داكشي اللي باغي ولا شي حاجة، لا. كيقول لي شوفي انت فين كنتي تاخديتي داك الراجل، مالك خديتي داك الراجل، انت هكا واعرة وانا هنا طا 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 هادي. رغم ذلك راه ما كنلبس عندهم، قلت لكم حتى شي حاجة. صافي من بعد انا تخلعت يزيد يتمادى، صافي خرجت في حالتي. شديتي بعدا الفلوس، خديتي من عنده الفلوس. معلومة خديتي الفلوس ما تخلعتيش. لا ديك الساعة جاوني عادي. كادر تخلع. ديك الساعة فرحت، حليت الجوا، طليت عليه لقيته كامل زرقاله، بديت تنطير بالفرحه. صافي هي هذيك، خرجت من عندهم. قسما بالله عرفتي يوميا هذا مرتو ديك الساعات كانت كتعيط عليا في التليفون تتقول لي بغيتي نفهم علاش خرجتي من عندي. ايوا اليوم تسببتي لهم غدا في الطلاق. ما هو السبب؟ اليوم غتفرج المراة غدا غتصبح. الا تفرجت ما عندي ما ندير لها. قسما بالله تقول لي قولي لي بغيتي نعرف السبب فاتحة علاش خرجتي عندي، قولي لي السبب. شفت حتى عيت ما لقيتهاش، غادي نقول لها راجلك تيتبسل عليا، غنتسبب في المشاكل. قلت لها اختي راجلي ما بقاش خلاني. دابا انت قلتي انت تسببتي. هو دابا صافي، دابا دبر راسهم دابا. دابا انا راني طلقت وما يطلقوا، طلق انا بوحدي. لا تفرجات مع زوجات المهندس، لهم منا كل تقدير واحترام. مهندس واو واو واو، هي وقيله استاذ ولا ما عرفتش. عفى الله عما سلف وسامحي هذا الراجل غلطه وقعت، هي خدات 60000 وزادت. عطاني 60000 من غير 100 درهمات ولا 50 درهمات. كان كل نهار كيتهلا فيك. كيعطيني الصراحة، قلت لك تيعيط عليا نهز الفاتحة، نهز امي كفا البصله يقول لها هكا 50 درهم. كيلو ديال البصله كدا خليها للدار و50 درهم، هذه هي الخدمة ولا حيت بالك. كتهزي لي امي كتجيها البصله؟ غير امي كي تيجيبها يصون عليا في التليفون يقول لي فاتحة خرجت. تما غتبدا عندك الهواية ديال الروتيني، كتحناي تهزي، تحناي تهزي الميكا ياك؟ لا في الحقيقة فين بدات عندي الهواية؟ الحقيقة هادشي اللي بغيت نعرف انايا، فين بديت الهواية ديال الروتين اليومي؟ راه العيالات اللي علموها ليا ديال الديور، كانوا كيقولوا لي ما تجفيش انا بالكراطه، ما كتجففش مزيان، تحضري هكا جفي بيدك. صافي بقيت تما فين انت ملي كنتي كتقولي تما فين الموهبة تهزي الميكا د البصله تيعطيك 50 درهم. تيعطيني كل مرة كتحناي تهزي الميكا د البصله. اي حاجة جابها 50 درهم 100 درهم اي حاجة، المهم عجبوني. وشنو عاجبك الحال؟ فرحت فرحانة. فرحانة واخا انت مرت الراجل ديك الساعة. لا ولكن انا كيعطيني ديك الساعة على اساس. لا ولكن شوفي انت مراة. لا ولكن انا ما عارفاش انا خدامه عنده، علاه الواحد خدامه عنده الا جا عطاك تتقولي راه هو كل نهار غيعطيك ال salaire ديالك اللي هو متفق معاك فيه. لا المراة اللي كتخلصني في ال salaire. المراة اللي كتخلصك، والراجل اليوم هاكي 50 درهم غدا 100 درهم، بعدو زياد الميكا فرتك زوينة عينك. لا صافي تما لا اولا بصراحة قلتي خليه خد منه. لا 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 صافي من قضية فيها 50 درهم و60 درهم 100 درهم و60000 ريال ما يعجبش الحال، من طبيعة الحال غادي يعجبها الحال. اللي وصل معايا عينيك زوينين، هذه فورمتك زوينة من هنا، صافي عقت به راه باغي شي حاجة، صافي تما خرجت. انت عجبها الفورمة ديالك؟ يمكن واش عجبها الفورمة ولا عجبها انا ما الله اعلم، المهم هو هكا. صافي من بعد خرجت من عندهم. ملي خرجت هي هذيك فاش بقات المراة بغات تعرف شنو هو السبب اليومي انا هذا، ما بغيتش نقول لها السبب. انت دابا قلتي السبب. انا دابا قلتها لها. انت لاله مرات المهندس مع احترامنا لكل. واخا دوك الفلوس اللي كان كيعطيك كتجيبي كنتي كتوريهم لراجلك؟ شنو كان تيقول لك الزوج ديالك؟ عادي. اولا ما كنتيش كتصارحيه؟ لا كنت كنصارحو، تنقول ليه انا دابا باش تعرفي انا حسن النية ديالك، كنت كنقول ليه ها انت شوف الراجل، تنقول ليه شتي الراجل الله عمرها دار، راه اليوم عيط عليا دخلت الصخرة ولا هادي راه دور معايا، فهمتي؟ تنقولها ليه، تنقول راه دور معايا، ها هو راه دور معايا. انا كما قلت لك انا خديتها راجل زعما، قلت راجل كريم تيدور زعما تنبقى فيه ولا شوف سا انا ويا ديال وحده اخرى. هادشي اللي كاينه، يعني السيدة خدامه في الدار والسيد راه كيفكر في حاجة اخرى. وتبارطاجوا هذا الفيديو باش الناس ترد البال وما تبقاش تيقوا الخوت، ما بقاتش تيقه نهائيا، ونتلاقاو في فيديو جاي.